ايه؟ ماشي، انت رايحه تجيبي ايه؟ ايه؟ فانوس. عشان فانوس ايه؟ رمضان؟ هيجيبوهم ايه؟ الله حلوين قوي على فكره. بصي شكلهم حلو قوي. انت عايزه انهي واحد؟ ايه ده احنا عايزين فلوس فانوس. مش عاجبك ده؟ ايه ده لا احنا عايزين فلوس فانوس. انت بصي رايك في ده يا قدومي؟ بس ده اللي بيتعلق في البلكونه ده، عارفه؟ ايه؟ ده انت بعتنا 175. ده انا رايحه فين؟ استنى تعالي. نزل اطفال. هي دي اللي هناك كده اهو. عايزين دهب. عايزين ده لا اهو. مش عايزين نلبس. تعالى اوريهم. خلي بالك الميه بس. استنى يا ادم. ادم عايزه انا. حلو. ايوه زحمه قوي صح؟ زحمة قوي. تعالى نشوف بقى الفوانيس اللي جوه. هنشوفوا ايه؟ فوانيس؟ جنبوها بقى. هنشوفوا ايه ده؟ قولي. فوانيس. عايزه ايه؟ قولي. احنا عايزين فوانيس بالدهب. يلا يلا. أني محمد. الله بس الحاجات دي قدومي. هو ده. اختاروا أني. خليه يجربوا لك. بصوا الفوانيس اللي عنده. جربوا كده. هي الحاجات الصغيرة دي. الله اه يتحط الواحد ده كده. تحفة. بكام ده؟ احنا عايزاه. ده بكام؟ يلا لا اللي عندي على المكتب 220. ده ايوه هي عايزه حاجات زي كده. طمطم بوجي بوجي وطمطم شفتيهم اهم متعلقين فوق اهم.
عاجبك انهي؟ عايز الكبير ب 200. رايحه فين؟ ما خلاص كده هنا، تعالي جوه بقى. بصي كده، بصي اهي فوانيس كتيره اهي. ماشي. هي مفيش حاجه عاجباكي؟ خلاص روحي قولي لبابا لا. ممكن ايه؟ انا عايز لعبه فيها عربيه سريعه. طبعا مفيش حاجه عجبتهم. عامل كده المصحف ده؟ اهو محمد ده صورة فرنسي. هاتها لها كده. بصي البنك دي احلى. عادي ما تكسفيش، اختاري اللي انت عاوزاه. ده؟ لا. هاتينا واحدة ماشي. لا. معرفش. لا دي أحلى. الله بصي دي جميلة قوي برضه. يلا قولي باي يا عمو. خلاص. الأجواء الرمضانية في المنشية. جاني 5 متر ب5 جاني 5 متر ب5 جاني. أوكا تعالي أوكا انا عايزه ستيك. اصحابي انا اشتريت مقلمه وعايزه ستيك. اشترينا طمطم ومستنيين عشان ناكل يعني ناكل ايس كريم وناكل رز بلبن وكده. عايزه اجيب بوب. عاوز تجيب ايه؟ ألعاب؟ طب ايه السبب بقى ان انت مش عايز تجيب اصلا فوانيس؟ مش حاسسها لا ليه بقى؟ فوانيس تعمل بيها ايه؟ يعني هي بتبقى كده يعني تقدر تعمل بيها كده. طب والله انت لقيت حاجة؟ كل اللي موجود ايه؟ فوانيس. انا وانت معلش مش عارفه اكلها لوحدي. خلاص صح. هناكل عايزة مكسرات؟ حلو. هاكل انا مكسرات. يا بابي معايا مكسرات. وانت يا لولي؟ برضو؟ ام علي بالايه دي؟ مكسرات.